هذه هي الوصفه اللي راح توجديها غير في 10 دقائق، سهله مهله وما تحتاج كامل منك الوقت، ورايحه تكون مغذيه لجسمك. وزيد على ذلك البنه تاعها خطيره بزاف بنينه. في حاجه غنبقى نحطو كاس تاع الروز بسماتي، حبه بصل، حبه زروديه، حبه فلفل احمر، ولا ما عندكمش عوضوها بفلفله خضراء، نص صدر تاع الدجاج وربطه كبيره تاع السلق، كمشه مليحه تاع معدنوس، زيدوا عليها 4 كاس تاع زيت زيتون، 2 معالق كبار تاع طماطم مصبره، ونزيدوا عليها شويه تاع كرافس، والتوابل راح نكتبه لكم اسفل الفيديو. حاولوا نخلطوا مليح الخليط ونحطوه داخل الكسكاسه مع 2 معالق كبار، ونحطوه يفور ربع ساعه الاولى، بعد نزيدوا نخلطوه مليح ونعاودوا نخلوه يفور ربع ساعه، وان شاء الله يكون وجد لكم. هذيكم نتيجه نهائيه ما شاء الله، راح تجيكم بزاف بنينه وما راح تشبعوا منها. على ذلك الرز تاعنا جينا حبه على حبه، يعني ما يلصقش كامل، يجيكم رائع. يعطيكم الصحه.